نادية، سمعتي آخر خبر؟ قريت كل الأخبار بس آخر خبر ما سمعته. هاتي لشوف. هذا سالم بده يطلق منال. ليش؟ حابب غيره. مين هي؟ بتعرفيها؟ بعرفها. مين يعني؟ يعني مين؟ وردة. الأنسة وردة اللي بتشتغل معه بالمكتب؟ هي بذاتها. الحق على مرته، في وحدة عاقلة بتخلي جوزها مع وحدة حلوة كل يوم وبنفس المكتب 6 ساعات؟ أكيد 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 الشيطان بده يلعب بعقلاته. معك حق يعني إنه الحق على مرته، بس مو لأنها تاركته يقعد لوحده مع موظفة بالمكتب. يا نادية، لو كل رجال قعد مع موظفة لوحدهم بالمكتب عم عشقها وحبها، إيه كانوا كل الرجال طلعوا نسوانهم. هو الحق عليها، لأنه لو مليانة عينه ما كانت تطلع على غيرها ولو كانت بتردجها. إيه لا حبيبتي، هدول الرجال كلهم مثل بعضهم. إيه والله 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 إذا بتضوي لهم كل أصابعك شمع عينهم بتضل زايغة لبرا. لا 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 تشملي كل الرجال مع بعضهم، أنا وجوزي غير شكل. انتو الله يهنيكم مع بعض. بس إيمان ما قلتي لي مين قال لك إنه الأستاذ سالم بده يطلق مرته منشان ياخذ الأنسة وردة؟ الست نجاح، وقالت لي كمان إنه كتب كتاب سالم على وردة يوم الخميس الجاي. وشو قالت لك كمان؟ أهلا لك، أهلا أهلا لك، أهلا أهلا بالأنسة الحبيبة وردة. قلتي لي كتب كتاب الخميس الجاي. ريته ألف مبروك يا رب. لك مو عيب عليك تطلعي علي هيك اشاعات انا والاستاذ سالم؟ انت بترضي حدا يطلع عليكي هيك اشاعات؟ مو انا، مو انا، هي ست نجاح هي اللي قالت لي. وانت ما صدقتي، سمعتي الخبر ونشرتيه بين الموظفات. يعني هذا الخبر مو صحيح؟ طبعا مو صحيح، انا بيني وبين الاستاذ سالم ما في غير علاقة عمل، وانا لما بدي اتجوز ما برضى اتجوز واحد متجوز وعنده اولاد. هذا رأيي فيكي من الأول يا حلوة، بس هي ست نجاح، صدقيني الست نجاح أكدت لي الخبر. أم أنا شو قلت بعقلي يعني بيجوز. إيه أنا فرجيها، هاي معاملاتكم خلصوا استلمون.